انا التحميره، انا لون وطعم في نفس الوقت. كنعطي الذوق للطاجين واللحم والدجاج، وبلا بيا العراضه ناقصه. انا الملح، انا الاساس ديال كل طياب. قليل مني كيقاد الطعام وكثير مني كيقتل الذوق. التوازن هو السر. انا الثوم، كنقوي المناعة وكنحارب الميكروبات وكنعاون حتى في خفض الضغط والكوليسترول. انا السكينجبير، عندي بزاف ديال الفوائد الصحيه. كنعاون في الهضم، نخفف الغازات وتقل المعدة. انا القزبر، كنعاون الهضم وكنخفف الغازات والامساك والقولون العصبي، كنقاوم الالتهابات وكنعاون حتى في تنظيم السكر في الدم. انا البزار، كنحارب الالتهاب بمضادات الاكسدة وكنقوي الجسم من الداخل ونخلي المذاق يولي واعر. أنا الخرقوم، كنحارب الالتهاب وكنقوي مضادات الأكسدة وكنعاون في الهضم. أنا القرفة في أتاي، كنكالمي أعصاب الهضمية ونقاد السكر في الدم ونقص الالتهابات. أنا الزعتر، كنعاون الهضم وكنخوي الغازات والانتفاخ، كنحارب البكتيريا والفطريات وكنقوي المناعة. انا الكمون، كنعطي مذاق زوين للاطباق الرئيسية حتى شلاضه، وكنتستعمل في التطبيب تقليدي من زمان. أنا الفلفلة، فيا فيتامين سي، كنزيد المناعة وكنعاون العينين ونعطي لون ومذاق صحي في الطياب. انا العطريه، نكهة وصحه. وقبل ما تمشي دير abonner حيت جاية البلباله ديال بصح.